Alors, salam alaikum. Alors, aujourd'hui, حنريبوندي على la question اللي دايما تكون بيناتنا دايما نسقسوها نطرحوها. ما عنديش بزاف معلومات بصح عندي شويه معلومات حنبارطاجيها معكم comme ça au moins quelqu'un حيستفادوا كامل. J'espère que tout le monde aura ces nouvelles, ces informations. Ils vont l'aider bien sûr في المشوار تاع الدراسة. Quelle est la différence entre la microbiologie ou biochimie? كاين بزاف يقولوا اسكو ندير ميكروبيولوجي اسكو ندير بيوشيمي. Donc كيف راح نختاروا؟ Bon, pour la microbiologie, toujours on a 2 semestres comme d'habitude. Pour biochimie aussi 2 semestres. Est-ce que les modules kiff non, mais si kiff les modules de biochimie et microbiologie bien sûr. كاين différence بيناتهم. كاين موديول واحد برك اللي تصيبوا قيله 2 موديول برك اللي هما مشتركين ما بين ميكروبيولوجي بيوشيمي. اما باقي لي موديول ماشي كيف. نبداو ميكروبيولوجي. عندك 6 موديول ولا 7 موديول. فوالا عندك pour le S5 فوالا عندك TAC اللي هي تكنيك d'analyse اللي هي حتدرس فيها كاع لي تكنيك باش نديرو اللي نستعملوهم في لا ميكروبيولوجي. كاين بوكو دو تكنيك نستعملوهم. على قلنا تكنيك داناليز اللي هو موديول حتدرسوا فيه كاع لي تكنيك اللي نستعملوهم فيها. ثاني تكنيك داناليز هذه فيها كور فيها تي بي اوسي اللي يديروا في البروغرام جديد. حديروا لي تي بي حديروا كيف باغ اكزومبل لاناليز دو لو كيف حديروا لونسمونسمون كيف ديروا لو راتو كاع حتى جوغ حتكتشفوهم داخل. وفيها ثاني لو كور حتقراوهم. سي ان موديول تري فاسيل جوغ فيها فهمه وميم طوش فيها حفاظه. فوالا ما فيهاش حسابات تكنيك داناليز باك تحفظ شاك تكنيك لو بوت تاعها لو برينسيپ تاعها. فيها ثانيك لو دينومبرمون تحسب كيف لي كولوني تحسب لي كولوني تاع لي بكتيري اي تو. هذه هي لو موديول تاع تكنيك داناليز. aussi à part technique d'analyse qui est le module de systématique. C'est un module très intéressant. حتقراو كاع على لي بكتيريا par exemple Escherichia coli, salmonella. كاين ثاني لي زونتيروباكتيري. تقرا شاك بكتيري لي كاركتيرستيك تاعها شيميك ميكروبيولوجيك دونك يعني الخصائص تاعها. حتقرا شاك بكتيريا حتقرا خصائص تاعها او ميم طون تقرا لي فامي تاعها. شاك بكتيريا تنقسم الى اقسام حتقراو كاع لي فامي تاعها وتزيدوا تقراو لي كاركتيرستيك تاعها. هذه هي سيستيماتيك فيها 6 شابيتر. فوالا سي ان موديول حفاظه فوالا 100% جو تحفظ تقدر تجيب اون تري بون موين باسكو ما كاش كاع حاجه خارج البوليكوم. ابري سيستيماتيك كاين لو موديول فيرولوجي. فيرولوجي حتدرس فيه كاع على انواع البكتيريا فيرو حتدرس فيه على الامراض. فوالا ما تتعمقش فيهم بزاف برك نظره خفيفه. ومن حتقرا على لا دي ان وعلى لي فيروس بيان سور. حتقرا على لي فيروس بوكو بلوس. حتقرا على لي فياف ومن حتقرا بوكو بلوس على لا دي ان ولا ايران كيف الاورغانيز تاعهم كيف يصرف لا ترانسكريبسيون ولا ترانسلوكي تراديكسيون لابونمون. فوالا جون سي ان موديول فهمها بوكو بلوس على حفاظه او ميم طون حفاظه ثاني لازم تحفظ هذوك لي فيروس اي تو سا مي بوكو بلوس ثاني حفاظه في فيروس. سي ان موديول ترو فاسيل تقدر تجيب فيه كي والو. فوالا aussi un autre module اللي هو بيوشيمي. سي ان موديول فيه بوكو بلوس فهمه ما كان والو في حفاظه مي سي جوست لازم تابليكي دي بون. سي لو موديول كاع اللي يخافوا منو لي étudiants mais c'est juste c'est un module il faut faire beaucoup d'exercices. t'appliquer les exercices تجيب فيه ما تابليكيش les exercices ما تجيبش. لازم تكون فاهم البرانسيب 100%. هذا هو الموديول اسمه بيوشيمي. حتقرا على لا تي بي على فوالا لا تي بي المعادلات كاع تاع التنفس والتخمر اللي قريناهم من قبل. Après عندك le module de biologie moléculaire. biologie moléculaire اللي حتقرا فيه على l'ADN على لا ترجمة الاستنساخ transcription traduction استنساخ ترجمة. حتقرا فيه ثانيك على بعض لي تكنيك كيما الالكتروفورا. كاين بزاف دي تكنيك حتقراهم في لا biologie moléculaire. c'est un module فيه دي كو سي ام بون حفاظة 100%.
تحفظها à 100%. Voilà, c'est un module très très intéressant, حلو grave. Après كاين module mycologie. En fait من قبل في l'ancien système كان يقولوا فيرو ميكو. C'était un module واحد عندك نقطة واحدة. Un sujet commun. Mais دوكا تبدل. فيرو ولات موديول وحدها، ميكو ولات موديول وحدها. ميكولوجي حتقرا بوكو على لي شامبينيون لي موازيسور، يعني كاع لي شامبينيون اللي كاين ولي موازيسور، حتقرا على لي فامي تاعهم، حتقرا على الخصائص تاعهم، لي ميكوسيت، لي بوكو دو شامبينيون. جو مابيل با لو نون بوكو بلوس باسكو راني نعطيكم غير نظره. دونك كاين بزاف دي شامبينيون اللي حتحفظوهم، وكاين تانيك دي بتي شيما petit chiffre ماشي حاجه، مي بوكو بلوس سي ان موديول تاع حفاظه، جو 100% حفاظه، احفظ تجيب، ما كاين حتى حاجه تفهمها في ميكولوجي. فوالا. aussi كاين لو موديول تاع جينيتيك ميكروبيان، سي لا جينيتيك ميكروبيان، حتقرا على لي ميوتاسيون اللي قريناهم من قبل في لي بروميير دوزيام اني جو كروا في جينيتيك، سي با لا ميم سوس تاع جينيتيك ميكروبيان. حتقرا فيها على لي ميوتاسيون سبونتاني سيلونسيوز، كاع لي انواع تاع الطفره، فوالا تاع لي ميوتاسيون. وحتزيد تانيك تقرا عليها على بوكو تشوز، ماشي غير على لا جينيتيك ميكروبيان، ما على لي ميوتاسيون برك. كاين دي شابيت واحد اخرين خارج ليميتاسيون، كاين دي شابيتر جو مابيل با لي نون دي شابيتر، مي جو مابيل تري بيان. كاين 7 شابيتر، كل شابيتر واش يهضر. سي ان موديول حيعطيك دي كو سي ام ودي فري و فو، كلش من البوليكوب، ما كاينش حاجه يجيب لك خارج الموليكوب. سي ان موديول كي 100% حفاظه. سي ان موديول الكوفيسيون تاعو جو كروا سي 2، فوالا الكريدي تاعو سي 4، فوالا. Viro c'est coefficient 1, Myco c'est coefficient 2, biochimie bien sûr coefficient 3, systématique et technique coefficient 3. هما les banques. Microbiologie, les modules fondamentaux هما systématique et biochimie parce que coefficient تاعهم هي 3. ou TAC ثاني coefficient 3. Technique d'analyse bah oui. Systématique ثانيك عندها TP, voilà, عندها TP, عندها 2 TP normalement. هنا في la faculté تاعنا درنا فقط فيها 2 TP. donc TP mycologie ثانيك عندها 2 TP, voilà. les autres ما عندهم والو، ني TD ني والو، juste l'écho. donc voilà. هذا في S4. je parle maintenant S5 plutôt. le S6 واش عندنا؟ S6 عندك le module تاع alimentaire حتقرا كاع على البكتيريا، على الاكل اللي ناكلو فيه، البكتيريا اللي تتواجد فيها، لوريجين يعني منين يجوا هذه البكتيريا، لوريجين تاعهم. وحتقرا لي كاركتيرستيك تاع شاك بكتيريا، باغ اكزومبل لي كاركتيرستيك تاع كلوستروديوم، لي كاركتيرستيك تاع سالمونيل في لي زاليمون بيان سور. حتقرا ثانيك بوكو دو شوز في اليمونتير. فيها 4 شابيتر برك، حنايا درنا غير 4 شابيتر. دونك فيها غير 4 شابيتر. سي ان موديول تري فاسيل. لي كيسيون تاعو منين داك يعطوك سي ام، منين داك يعطو دي كيسيون ديريكت. سي ان موديول حفاظه 100%. ابري هذا كاين ان اوتر موديول اللي سابيل تيوري ديفولوشن. تيوري ديفولوشن هو شابيتر حفاظه فيها على كي شغل في استوار. سي استوار قلنا في بروميير اني حتعاود تقرا بصح اسمها تيوري. باغ اكزومبل لي بابيون هذوك لا تيوري ديفولوشن. par exemple la sélection de l'individu, la dérivée génétique au niveau de l'individu au niveau du groupe. يعني c'est un module حفاظة كيما تقول histoire géo، كيما تاخذ جغرافيا تحفظ à 100% تجيب. c'est un module coefficient تاعو 2، alimentaire module coefficient تاعو 3. من بعد كاين un autre module اللي هو environnement. c'est un chapitre فيه 5 chapitres. في شابيتر على الماء، لو تقرا كاع على لي كاركتيرستيك خصائص تاع الماء وشنو هو الماء. فيه ثانيك ان شابيتر على لو سول، على التربه. فيه ثانيك ان شابيتر على لو تيوب ديجيستيف، فوالا تيوب ديجيستيف. فيه ثانيك ان شابيتر على خصائص كاع جينيرال تاع لونفيرونمون. سي كوا بيوتوب، سي كوا لا بيوسينوس، فوالا à peu près هذا هو. c'est un module فيه يعطوه beaucoup plus 2 ou 3 questions directes.
plus des vrais ou faux. Bien sûr la mauvaise annule الإجابة الصحيحة خاطئة تانويل الإجابة صحيحة. c'est un module à 100% حفاظة genre تحفظ تجيب. c'est un coefficient 3 ثاني c'est un module nécessaire. عندك ثانيك parasitologie هدرس على كل بارازيت اللي كاين يعني لي بارازيت الامراض. باغ اكزومبل لوكزوريوس اللي هي كيما نقولوا حنوشه حنايا بالعربيه فوالا تقرا على شاك مالادي وشنو هما لي سين اعراض تاع لا مالادي هذيك كيف نعالجوها منين جات السبب اللي جات فيها وشنو هي تعريف لا مالادي. كاين انفيرون نقولوا 15 مالادي تحفظهم في بارازيتولوجي بور لو تيب دي سوجي كيف يمدوا دي كسيام دي فري او فو منين داك دي كيسيون ديريكت. وثاني كاين شاك مالادي السيكل تاعها كيف يجي باغ اكزومبل كيف يتكونتامينا تدخل باغ اكزومبل كي تلمس هذيك البلاصه تكونتاميني بعد كي تكونتامين تدخل على لابوش ومن بعد لابوش تروح لو تيوب ديجيستيف باغ اكزومبل سي ان اكزومبل. هذوك لي سيكل بزاف شاك مالادي فيها السيكل. حنايا هذوك لي سيكل درناهم كوم تي دي ولي زوت درناهم كوم اكزامان فوالا. هذه اللي هو parasitologie c'est un module fondamental coefficient تاعو 3 100% حفاظة aussi voilà parasitologie. donc en général هادو هما لي موديول تاع L3 microbiologie. après في la microbiologie كي تروح من L3 للماستر عندك دي شوا كاين تقدر تكون دير ميكروبيولوجي ابليكي تقدر تكون سبيسياليتي تاع بارازيتولوجي تقدر ثاني كدير سبيسياليتي بيوشيمي ميكروبيا معناتها يكون عندك ليسونس ميكروبيولوجي ومن بعد تزيد دير بيوشيمي ابليكي فوالا سي ان اوتر موند اوسي. واش تانيك لازم تعرف فوالا que la microbiologie c'est très intéressant واش تقدر دير بها en Algérie beaucoup plus اللي تمشي بزاف c'est la microbiologie. باس واش تقدر تخدم فيها في لابو داناليز تقدر تخدم فيها في لي زوبيتو تقدر تخدم فيها في لي كلينيك نورمال تقدر تخدم فيها في لي زوزين كاع لي زوزين اللي كاين لي زين دو فروماج لي زين دو كومونبير لي زوزين اللي يديروا لاناليز تاع لو لي زوزين اللي يديروا لاناليز تاع لو سول بوكو دو شوز ميم تقدر تخدم فيها في لا فارماسي اوسي. دونك لا ميكروبيولوجي ا بوكو دو دومين تقدر تخدم بهم عن طريق la microbiologie. Pour biochimie bien sûr j'ai pas beaucoup d'informations j'ai que des petites informations. عندهم موديول تاع بيولوجي موليكولير اللي كنا عندهم ثاني في la microbiologie يدرس على الADN وعلى كاع خصائص تاعو. عندهم ثاني لو موديول تاع بيوشيمي كيما حنايا هذيك بون تدرس فيها على التنفس والتخمر فوالا سي ان موديول très difficile. عندهم ثاني انزيمولوجي سي ان موديول très difficile grave صعيب لازم تكون عندك دي كومبيتونس باسكو اذا ما عندكش دي كومبيتونس ماكش راح تقدر عليها باسكو علاه كاين بزاف اللي كانوا عندهم دي بون موين وكي يروحوا للبيوشيمي هبطوا غاف لا موين تاعهم باسكو لا بيوشيمي صح فيها حفاظه ما نقولش ما فيهاش حفاظه اللي كذب اللي يقول لك ميكروبيولوجي حفاظه وبيوشيمي ماشي حفاظه ميم بيوشيمي سي 100% حفاظه مي بوكو بلوس فهمه جوغ اذا ما فهمت امبوسيبل وباش تجيب هذيك العشرة برك تصح لك بزاف باسكو سي اون سبيسياليتي très difficile لازم تكون عندك جوغ vraiment تكون compétent. Si tu n'es pas compétent tu pourrais pas faire mais on peut pas dire c'est pas une bonne spécialité. Moi je trouve biochimie et la microbiologie c'est de très bonnes spécialités. En plus واش تقدر تخدم في لا بيوشيمي تخدم فيها في لابو داناليز تقدر تخدم فيها في لي زوبيتو اي اوسي في لا فارماسي مي ما تقدرش تخدم فيها في لي جيزين كيما لا ميكروبيولوجي. هذه هي لا ديفيرونس بيناتهم. Ça veut dire que biochimie إذا ما في لي زوبيتو اي في لي زوبيتو اذا ما في لي زوبيتو الترافاي ما تقدرش تصيب واحده اخرى على بها بوكو في بيوشيمي سي رار لازم لك شويه يعني اون الجيري لازم شويه بيستون يعني entre parenthèses mais ça reste toujours le classement هو اللي décider est-ce que بعثك microbiologie ou bien biochimie. à mon époque حنايا عطاو la microbiologie عطاوها ب 11.99 و la biochimie عطاوها avec 12.46. après chaque année كيف يمدوهم على حسب لي كلاسمون ماشي باسكو ملي تجيب لا موين تاعو genre مليحه genre يقدر يروح واش يحب bien sûr mais à part ça c'est toujours le classement هو اللي décider mais ça
ça reste toujours un diplôme كيف c'est un diplôme de biologie بين زوج فيهم les domaines تقدر تخدم بيهم mais c'est juste qu'en Algérie مخصوصة خدمة مخصوصة beaucoup de choses donc la preuve مليحة دير la microbiologie باش هكا تصيب جو خدمة او ما اذا ما ستاج في domaine médical تصيبها في لوزيزين فوالا او ما تقعدش بلا خدمة تحقق عيتك pour rien. Mais je peux pas نقولك خيار microbiologie, je peux pas نقولك خيار la biochimie. Moi de préférence chaque واحد يشوف هو واش يحب هو واش هو compétent les modules تاع immunologie اللي تتحدث على كاع المناعة اللي قريناها في L2 فوالا حتعاود تقراها ثاني كاين enzymologie كاين beaucoup de modules je connais pas leur nom à 100% je peux pas vous renseigner sur ça mais genre de préférence تخير انت واش تقدر انت وين تقدر تجيب genre des bonnes notes donc voilà c'est tout ce qui est la différence entre la microbiologie et la biochimie même d'autres spécialités ملاح كاين parasito aussi c'est une bonne spécialité donc pour moi كاع c'est des bonnes spécialités chacun يخير واش يحب voilà j'espère que je vous ai aidé avec ces petites informations merci